بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حأعيد طريقة اللحوح الحامض الحبشي. إن شاء الله ينال على إعجابكم. في كثير تعليقات على إنه هذا مو الأصلي، هذا ما أعرف إيش. صراحة هذا من وحدة حبشية الأصل، اتعلمته منها. وطريقة طبعا هو معروف إنه هو أكلتهم الخاصة، ما هو يمني ولا أي شيء ثاني. الحبشيين هم اللي بيعملوه وبطريقتهم هذه أنجح طريقة، واللي جربها قبل كذا نجحت معاه الحمد لله، وأنا ما قد فشلت فيه زي الطرق الثانية، ومرة لذيذ وجميل. طبعا في اللي يقول هذه مو مكوناته، هذه ما أدري إيش. ممكن ان انت تعمل مكوناتك الخاصة براحتك. هذه هي مكوناتي اللي انا تعلمتها، براحتكم جدا. نبدأ بكوبين من الموية، وبعدين حطيت ملعقة خميرة فورية ونص ملعقة بيكنج باودر. حبدأ بكوبين من كمان الطحين الأبيض. الطحين الأبيض اللي يجي لونه أبيض، ممكن اسمه الكويتي عند الدول العربية الكويتي، أو عندنا نحن في أوروبا ولا كندا أو أمريكا بيكون اسمه all purpose flour، متعدد الاستخدامات. هذا الدقيق البر اللي حكيت لكم عليه يجي كذا أبيض على أسمر، فيه نخالة زي ما أنتم شايفين. حنحط نص كوب من هذا الدقيق الأسمر. الدقيق الأسمر بالإنجليزي اسمه، اللي أنا استخدمته في هذه الوصفة، اسمه وايت هول ويت. هذا نص كوب سميد أصفر. ممكن تستخدموا سميد خشن، بس إذا عندكم سميد أصفر اللي هو السيمولينا الناعم لسه أفضل. وحطيت ملح، لا تكثروا الملح. وحنضربهم بالخلاط. أحسن شي تحطوهم في الخلاط، أسهل وينضربوا تمام ويصيروا ناعمين ورائعين. هنا يعني أشيل الحواف وأتأكد إن هم انخلطوا، وأتأكد من قوامه. أنا شفته هنا إن هو ثقيل، فضفت كمان نص كوب موية. يعني هنا طلع الخلاصة كوبين ونص ماء. طبعا بكل وصفة أنوه إنه كل دقيق من منطقة لمنطقة ومن مكان لمكان يختلف قديش هو يحتاج ماء، فأنتي لازم تستخدمي حواسك في الموضوع. حنرجع الحين نضربه تاني. شايفين كيف صار مرة خفيف. وشوفوا كيف الفقاعات بدأت تطلع، بدأ التخمير يشتغل. أنا حخليه على حسب أنت كيف تبغيه حامض. أنا خليته لليوم الثاني صراحة، يعني ما كان فيه الحموضة اللي هي أبدا. اللي يبغاه حامض يخليه 3 أيام على جنب، على حسب إذا الحرارة عالية يومين. وطبعا انتوا تشوفوا يعني إذا عجبكم حموضته ولا لا تخلوه، بس أكثر من 3 أيام ما تخلوه. طبعا إذا جيتوا وشفتوا بعدين إنه جيتوا تحطوه في القلاية وما خمر، وقتها تضيفي له نص كوب ربع ملعقة بيكنج باودر. شوفوا هذا اليوم الثاني عندي كيف الموية طلعت لفوق، وهذه الخميرة كيف صايرة، وريحتها جدا رائعة. طبعا كمان فارت علي، حطيت تحتها صحن، شي طبيعي يعني ان هي حتخمر ويطلع منها. شايفين لان هي جلست تخمر. فهذا اليوم الثاني تقريبا. انا ما يعني
ماني مفضلته يكون حامض كثير، يا دوبك يعني أشم ريحة الخميرة بس. فاللي يبغاه حامض يخليه يعني حموضة خفيفة، يخليه لي اليوم الثاني، اللي يعني يخليه يومين كاملين، 48 ساعة. إذا تبغوه حامض زيادة 3 أيام. هنا حركته كذا. طبعا بعدين علشان يرجع يكون متماسك وقوامه لسه تمام بعد التخمير، حرجع أضربه مرة ثانية بالخلاط علشان أتأكد إنه لأنه كله ترسب تحت وطلعت الموية فوقه. وطبعا تشوفوا القوام، إذا يبغى شوية موية ضيفوه. أنا بالنسبة لي ما أحتاج موية أبدا، لا أحتاج موية ولا أحتاج إن أنا أزيد له بيكنج باودر. بس لما خليته 48 ساعة صراحة أحتاج إنه هو أحط له نتفة باودر علشان الخميرة تتحرك. هذا ضربته. فهي كيف تبغوها تكون حامضة على حسب الأيام اللي حتخلوه العجينة تتخمر وترتاح، وعلى حسب حرارة الجو عندكم. يعني ممكن على يومين تكون حامضة، ممكن على 3 أيام. حندهن بزيت بالتيفال ونخليه يسخن تمام، وبعدين حطيت زي ما انتم شايفين هنا. وبعدين تستخدموا حواسكم تشوفوا طلعت فقاعات ولا لا. انا هنا ما شاء الله طلعت فقاعات، ما صار معي اي مشكلة. يعني المرة الاولانية بالفيديو الاولاني ما طلع معي فقاعات على طول، لانه خليتها كمان 3 ايام. فاضطريت ان انا احط عليها نص او ربع، حتى ربع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر علشان تحرك العجينة وتحرك الخميرة اللي جواها. وضربتها بالمكسر علشان كل شيء يكون مضروب كويس. فدايما اول وحدة تكون فاشلة، زبطوا بتزبط بعدين معاكم واحدة واحدة بعدين. شايفين كيف؟ حتى ما اضطريت انه انا اغطيها زي الفيديو الاولاني، هي نشفت من فوق براحتها. وبعدين تبدأ هي تشيل نفسها من التيفال نفسه، وتلاقيها على طول سهل ان هي تنشال. عملتها كذا مرة في التيفال علشان بس اوريكم ويكون واضح. طالما هي اول ما تحطي العجين وتبدأ كذا تسوي، معناته عجينتك ناجحة 100%، والقوام تبعها حلو بالمرة.
شايفين كيف؟ بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا هو شكله بعد ما يبرد. شوفوا ما أحلاه، خفيف، والتخريم فيه ما شاء الله يعني، ويتلف وما أحلاه. أتمنى إنه الفيديو نال على إعجابكم، وإن شاء الله يكون واضح أكثر من الفيديو اللي أنا سويته قبل، وكل شي تمام وما كان صعب عليكم. هذا النوع من اللحوح يبغاله تجهزوه قبل بيوم بيومين علشان ياخذ راحته بالتخمير، على حسب انتو كيف تحبوا حموضته. السر بالحموضة هو كم يوم تخلوه برا. بس زي ما قلت لكم أكثر من 3 أيام ما أنصح، على حسب كمان حرارة الجو. إذا المناطق المرة حارة، متهيألي أكثر من 3 أيام. وبالنهاية انتو لازم تستخدموا حواسكم، سواء بالذوق سواء بالشكل، قوام العجين كيف يكون. وإن شاء الله رمضان مبارك عليكم جميعا، لا تنسونا من دعواتكم، وإن شاء الله نلتقي في فيديو جديد بإذن الله. ولا تنسوا دعم، سبسكرايب، لايك، شير، واضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودمتم سالمين بإذن الله.